قبل الزواج، قبل التعارف، قبل الخطوبة، قبل كل هاي الامور اللي سولفناها بالفيديو الاول والثاني. اشوكت تكون انت مستعد على مود تتزوج؟ اولا ان تكون عندك قدرة المادية، عندك فلوس، يعني مو تعيش بخيمة وتاكل خبز وشاي. وحتى لو قنعتك هي بهذا الكلام فهو اما كلاوات او عاطفة من عندها على مود تقنعك، لكن مع الوقت راح تمل وتجزع، وهذا راح يسبب لك مشاكل، وكذلك حتى اطفالك راح يملون ويجزعون. فعلى مود تتزوج لازم يكون عندك مدخول جيد، عندك قدرة صرف جيدة، وكذلك انه تعيش ببيت سكن خاص بيك، مو بنص عائلة بيها 8 نفرات وتعلق بيناتهم وتظل حاير انت تقنع عائلتك لو تقنع زوجتك والى اخره وتكره الحياة. اثنين، ان تكون قادر جسديا وجنسيا، انه انت ما عندك امراض جنسية، ما عندك امراض هرمونية وراثية جينية ممكن تنقلها لزوجتك.